مرحبا بكم قناة مطبخ عائشة للطبخ المغربي. هنا نأخذكم في رحلة ساحرة إلى عالم النكهات والألوان الغنية للمطبخ المغربي الأصيل. اكتشفوا معنا تقاليد الطهي المغربية، من الطاجين اللذيذ إلى الحلويات التقليدية. في مطبخ عائشة نقدم لكم وصفات متقنة، نصائح طهي قيمة. انضموا إلينا لتعلم فنون الطهي المغربي، واستمتعوا بمذاقات تأسر الحواس وترضي كل الأذواق. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ تنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الكيكه الفردية ولا الكيكه الصغار، كيكات فرديين. غنحتاج ان شاء الله، عندي جوج بيضات، وغنحتاج الكاس ديال السكر. بسم الله، نبدا على بركة الله. بسم الله. دابا غنضيف الدقيق، غنضيف جوج كيسان ونص ديال الدقيق. بسم الله. غنضيف الخميره 14 غرام ديال الخميره ديال الحلويات. بسم الله. نخدم الخليط مزيان. غنزيد مازال نص كاس ديال الدقيق. بسم الله. غنقسم الخليط على جوج. بسم الله. هاد النص غنزيد ليه القشور ديال الليمون. النص الثاني غنزيد الكاكاو مسوس. وغنزيد واحد المعلقة ديال القهوة. بسم الله. نزيد مثلا نص معلقه ديال القهوة. بسم الله. عندي هاد المولات صغار. دهنتهم بشوية ديال الزيت. بسم الله. دابا غنبدا نعمرهم ان شاء الله. بسم الله. صافي دابا ندخلهم للفران يطيبوا، نتلقاو من بعد ان شاء الله. نديرو بهذه الطريقة باش يخرج الهواء اللي فيهم. صافي دابا ان شاء الله غندخلهم للفران. بسم الله. عندي الكاس ديال الليمون، غنزيد واحد flan ديال la vanille، وعندي الشوكولات دايبه وزيدت عليه واحد دانون ديال الشوكولا. هادو اللي غنعمر بهم دابا الكيكات الا خرجوا من الفران ان شاء الله. عندي flan ديال la vanille وكاس ديال الليمون، flan استعملت هذا الحجم. وعندي هنا عندي الشوكولات دايبه مع واحد الكاس ديال دانون ديال الشوكولات. بسم الله. الكيكات ديالنا بعد ما خرجتهم من الفران. بسم الله. جاو تبارك الله غزالين. بسم الله. دابا ان شاء الله غنعمرهم. بسم الله. نعمرهم بالشوكولات مع دانون. وهادو ان شاء الله غنعمرهم بالفلون والليمون. بسم الله. غنعمرهم ندخلهم للثلاجه حتى يبردوا ان شاء الله مزيان. هادو غندير لهم الشوكولات vermicelle من الفوق. تزيين اختياركم. هادو غندير لهم واحد الطرف ديال الليمون هكا. الشكل النهائي ديال الكيكات ديالتنا. تنتمنى تعجبكم هاد الكيكات وهاد الفيديو هكا ال goûter، ولا الا جاو عندنا الضياف، ولا ال goûter ديال الدراري، كيجيو غزالين واقتصاديين. الشكل ديالهم. تنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم، من ال partage. الى اللقاء مع الفيديو جديد ان شاء الله.